وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عامل ايه؟ الحمد لله دايما يا حمود. اخبارك ايه واخبار قناتك ايه؟ الحمد لله. الحمد لله بعد معاناة. اه والله يا محمد بقالي 3 اسابيع. انت حاسب اهوت، يعني الموضوع كان اوفر قوي والله. الحمد لله. المكان ده عندنا، يعني انا لو قلت لك هتعرف.